غنشوفو اليوم الصفحة 142. عندنا اليوم درس ديال الأورتوغراف لو فيمينان دي نون أون أور. الهدف ديال الدرس هو أننا سافوار أورتوغرافي كوريكتومون لو فيمينان دي نون أون أور، يعني توجد لنا المؤنث ديال الكلمات اللي كتسالي بأور وتكتبها بشكل صحيح. هنا أعطيك سؤال، أعطيك هاد الصويرات وغيسولك الأستاذ قال كي سون-تيل دي لو نون دو ميتيي دو شاكان. شكون هما هادو؟ عطينا الاسم ديال كل مهنة. سي ان كوا؟ سي ان شونتور، مغني. شونتور. هذا سي ان كوافور، حلاق. وهذا مغني كوافور، وهذا سي ان فاكتور. إذن كلهم كيساليو heure. Je réfléchis, je manipule. Le conducteur du bus s'arrête devant l'entrée du parc. سائق الأوتوبيس s'arrête devant، يتوقف أمام مدخل l'entrée du parc، ديال البارك، ديال الحديقة. Les voyageurs المسافرون كيساليو حتى هي بأور، وهذا كيسالي بأور. descendent كينزلوا et se dirigent وكيتوجهوا vers l'entrée، إلى المدخل. le conducteur du bus سائق الحافلة s'arrête يتوقف devant l'entrée أمام المدخل ديال الحديقة du parc. les voyageurs المسافرون descendent نزلوا من الحافلة et se dirigent ويتوجهون vers l'entrée باتجاه المدخل. un animateur حتى هي كتسالي بأور. الانيماتور هو داك المنشط. les accueille يستقبلهم et leur explique ويشرح لهم comment كيف respecter les arbres كيف نحترم الأشجار et les fleurs والزهور. dans un coin في واحد القنيت un vendeur واحد البائع de souvenirs ديال الذكريات présente sa marchandise يقدم ولا يعرض البضاعة ديالو. إذا اللي كيهمنا هنا هما الكلمات اللي كيساليو بأور. كونديكتور، فواياجور، أنيماتور، فوندور. هنا السؤال كيسكو لي مو سولينيي أون كومان. الكلمات اللي مسطرين عليهم شنو اللي عندهم مشترك بيناتهم؟ الحاجة اللي مشتركة بيناتهم هما أنهم كيساليو بأور. كيلي لوغ تيرمينيزون؟ كيساليو ب أو يو آر. هذا النهايات ديالهم هو أو يو آر. قالك مي سي نون أو فيمينان que remarques-tu؟ ردنا هاد الكلمات في المؤنث وقلنا شنو كتلاحظ. غنديروهم وغنشوفو شنو كنلاحظو. هنا كونديكتور اش غتولي؟ كونديكتريس. كونديكتريس. اللي موراها فواياجور اش غتولي؟ فواياجوز. هنا انيماتور كتولي انيماتريس المؤنث ديالها. هنا عندنا فوندور كتولي فوندوز. إلا قلنا ان فوندور غنقولو اون فوندوز. إذا شنو لاحظنا؟ لاحظنا أن اللي كيسالي بأور إما المؤنث ديالهم كتولي غيس أو كتولي أوز. هادو سالو غيس وهذا سالو أوز. هذا هو اللي لاحظنا. On remarque que le féminin des mots peut être is ou la euse. ندوزو القاعدة. En général على العموم les noms masculins en heure forment leur féminin en euse. أغلبية اللي فيها heure كتسالي بأوز. مثلا un chanteur, une chanteuse, un coiffeur, une coiffeuse. certains noms masculins en heure ولكن بعض الكلمات المذكر ديالها heure forme كيديروا المؤنث ديالهم غيس. exemple un acteur, une actrice, un facteur, une factrice. إذن القاعدة العامة هو أنهم كيساليو بأوز
ولكن في شي حالات خاصة كتسالي بغيس. إذا خصكم تنتبهوا ديما. هنا ندوزو للتطبيقات. التطبيقات قال لك اسيدي باغ لانترو، غتشطب على الكلمة الدخيلة لانترو دون شاك ليست. تنتبه مزيان في كل لائحة، غتركز شنو هي الكلمة الدخيلة. هنا ان فوندور، ان كوليكسيونور، ان ديريكتور، ان ناجور، ان كوافور. نشوفوا فوندور هو البائع، كوليكسيونور هو اللي كيجمع مثلا كيجمع الطوابع البريدية، ولا كيجمع دوك الأوراق اليابسة، ولا كيجمع مثلا الحشرات الميتة. ان كوليكسيونور، ان ديريكتور مدير، ان ناجور سباح، ان كوافور هو الحلاق. اذا شنو الحاجه اللي كتجمعهم؟ كتجمعهم اور كاملين، راه كتجمعهم اور. ولكن لو فيمينان ديالها نشوفوا ربما كيفرقهم شي حاجه باش نعرفوا لها ندخل. ان فوندور اش تولي؟ اون فوندوز. ان كوليكسيونور، اون كوليكسيونوز. ان ديريكتور، اون ديريكتريس. هادي ماشي بحالهم. ان ناجور، اون ناجوز. ان كوافور، اون كوافوز. اذا شنو اللي ماشي بحال انترو هو هذا. علاش؟ لان باش عرفناه لان المؤنث ديالو كيسالي اس. هادو كلهم كيساليو باوز. فهمتوا دابا المشكل؟ هادي بوحدها باس. نشوفوا الاخرين ثاني غتكون عندهم نفس الطريقه. ان انسبكتور، ان اكتور، ان فولور، ان كونديكتور، ان ايديكاتور. نشرحهم. ان انسبكتور مفتش، ان اكتور فنان، ان فولور لص، ان كونديكتور سائق، ان ايديكاتور يعني استاذ معلم، مربي ايديكاسيون تربيه، ايديكاتور مربي. نقولوا نشوفوا لو فيمينان ديالهم كلهم كيساليو بور. نشوفوا لو فيمينان يكون نفس الطريقه مع هذا. ان انسبكتور، اون انسبكتريس فيها اس. ان اكتور، اون اكتريس. ان فولور، اون فولوز. اذا هذه ماشي بحال الاخرى، غالبا غتكون هي هذه. ان كونديكتور، اون كونديكتريس. ان ايديكاتور، اون ايديكاتريس. اذا هذه اللي ما صالحاش. هذا هو لانترو. فولوز. هما كلهم إيس، هذه بوحدها أوز كيما شفنا الفوق، كلهم أوز هذه بوحدها إيس. ندوزو لإكري. السؤال الخامس. إكري لو نون كوريسبوندون أ شاك إيماج. اكتب الكلمة المناسبة لكل صورة. هذه مؤنث، هذه أون دانسوز. C'est une femme qui danse, une danse. Danseuse. Danseuse. هنا هادو جوج بوكسورات غنسميهم راه جمع. دي بوكسز يعني كيلعبوا البوكس. نديرو لا اس في الاخر لانهم جمع. دي بوكسز. هنا امرأة كتغني غنسميوها اون شونتوز. واضح؟ اون شونتوز. هادي الصفحة 142 كملناها.